السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم اشرح لكم على جهاز Strong Full HD. مثل ما تشوفون هذا الجهاز رقمه 4980. طبعا جهاز كلش حلو راقي، جهاز 13,000 دينار سعره، Full HD مثل ما تشوفون، بكيبل واحد يعني Full HD مال الصحن مال الاشارة، وبي ال power مالت الكهرباء، وبي العدسة السحرية. مثل ما تشوفون هاي العدسة مالته السحرية. وجهاز كلش راقي، بمدخل مال UPS اثنين، عدد اثنين، فلاش، وبي واي فاي. مثل ما تشوفون بي بطاقة، يعني البطاقة هذه تقدر تفتح بيها شفرة، بطاقة يصير بي بطاقة بالجهاز، وبي قطعة واي فاي مال الانترنت. طبعا هذه القطعة مثل ما تشوفوها. الجهاز كلش راقي وعجبني حقيقة، بس بي عيب واحد اللي هو يتأخر بالتقاط، يعني بالتقليب، تجمد الصورة ويقلب. هسه راح انتقل للشاشة واشوفكم صورته. طبعا مثل ما تشوفون هاي صورة القنوات والجهاز وترتيبه. هاي okay، كلها قناة Full HD. جهاز مثل ما قلت لكم جهاز حلو ورخيص وراقي ويفتح شفرة. ندخل نشوف الاعدادات مالته. هذه المنيو، طبعا هذه المنيو ونشوف ترتيبه. جهاز مثل ما قلنا يفتح شفرة، وبي انترنت، بي يوتيوب، يسجل فيديو، يشغل مقاطع فيديو عن طريق الفلاش، موسيقى، بانترنت مثل ما تشوفون، يوتيوب، بيوتيوب، تلفزيون عن طريق الانترنت. طبعا يفيد الخارج العراق اللي ما يقدرون يشوفون قنوات يعني عربية، بي موجود قنوات عربية عن طريق الانترنت تقدر تشوفها، بطقس، بيوتيوب مثل ما قلنا، بألعاب ذن اللعبتين. وهو الحقيقة الجهاز انا اعتبره جهاز راقي ورهيب. يعني اشوفكم السيرفرات اللي يصير عليه. طبعا تكتب 9696 او 6، العفو، 66969. طبعا طلع لنا نوع السيرفرات مثل ما تشوفون، new card، CCcam، و server ثالث. ملء ال server، تضغط على ال okay، تضغط على okay، وهنا تدخل ال server بصورة صحيحة. وبعد ما دخلت ال server وقل له حفظ، راح يفتح شفرة ويفتح حسب ال server اللي انت جايبه. تحصل ال server منين؟ طبعا اكو مواقع server test مجاني، server مجاني لهذا اليوم تقدر تحصله، وتلقى اسفل الفيديو الموقع. وشكرا لكم، ولا تنسون الاعجاب والاشتراك. مع السلامة.